جسر أوفرتون وشبح السيدة ذات الرداء الأبيض. لغز جلب للمدينة الشهرة ولحيواناتها الأليفة اللعنة. كلاب ترمي بنفسها من منتصف الجسر. وثقت مئات حالات القفز المفاجئ ودون سابق إنذار. ومن النظريات الغريبة حوله أن ابنة المهندس المعماري الذي قام ببنائه قامت بقتل حبيبها. ومن الممرضات اللواتي عملن في هذا القصر إذ قالوا أنهم رأوا شبح سيدة برداء أبيض تقف على الجسر، كما قالوا سكان البلدة. ليدي أوفرتون زوجة بارون أوفرتون الذي بنى هذا المنزل، وبعد وفاة زوجها كانت تتجول دائما على هذا الجسر لسنوات عديدة بحثا عن زوجها الميت المفقود. ومنذ فترة طويلة وبعد وفاتها بقي شبحها الغاضب في المكان لتحل بعدها اللعنة عليه إلى الأبد.